أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء. الله آمنين محلقين رؤوسكم إن شاء الله وحلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فت قريبا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره كله وكفى بالله شهيدا والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا، تراهم ركعا. سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود <سؤال> ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فازره فاستوى نظر فاستوى على سوقه فاستعون الله فالسماء على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين الصالحات منهم مغفرة فعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين فآلهم والحمد لله رب العالمين bütün geçmişlerimizin ervahına, şühedamızın, ulemamızın, hurabamızın, Kur'an davasının günümüze kadar gelmesine emek vermiş ve hakka yürümüş bütün mevtalarımızın, analarımızın, babalarımızın, eş, dost, akrabayı taallukatlarımızdan ve üzerimizde hakkı olanlardan ahirete irtihal etmiş olanların hepsinin ruhi için, hassatan Allah rızası için. El-Fatiha.